إذا سبق وقلت لقيت نفسك في مواجهة مع شخص عدواني سلبي وحسيت إنه يتعمد استفزازك وهو مبتسم، إذا هذا الفيديو لك. والأساليب اللي راح نتكلم عنها في هذا الفيديو تقدر تستخدمها مع أي شخص، سواء كان صديق أو أحد المعارف أو حتى الناس اللي توك تتكلم معهم أول مرة. لكن انتبه لما تستخدم هذه الأساليب مع أشخاص لهم سلطة فوقك زي مديرك في الشغل، لأن راح تلاحظ أن بعض النصائح تتضمن أنك تبتعد نهائيا عن الشخص المستفز، وهذه حاجة صعب أنك تنفذها مع مدرائك، وممكن نتكلم عن طرق للتعامل معهم في فيديو بالحالة. لكن بشكل عام الطرق اللي راح نتكلم عنها في هذا الفيديو راح تنفعك في أغلب المواقف. خشينا في السالفة. هذه مقابلة لروبرت داوني جونيور، كان أنها المفروض تكون عن فيلمه الجديد، لكن المذيع بدأ يسأله أسئلة عن المخدرات وعن حياته الشخصية، حاجات ما له دخل فيها، وواضح أن روبرت ما يبغى يتكلم عنها. وطبعا روبرت أعطاه فرص كثيرة. شوف في البداية كيف كان هادي ويضحك، وشوي شوي بدأ التوتر يرتفع. He's becoming a much more likable character as well, isn't he? I suppose a better so. man. Yeah, he's becoming a better guy. You know, in a way that you are as well, I suppose. Sure. I mean, what I'd really like to ask you about a quote you gave to the New York Times. And هذه النظرة على وجه روبرت أكيد كلنا قد سويناها لما تحس إن الشخص اللي قدامك على وشك إنه يختبر صبرك. لكن روبرت حافظ على هدوءه لأن باقي ما كان فيه هجوم واضح. ولاحظ طريقة النظر روبرت للمذيع وطريقة النظر المذيع لروبرت. روبرت يثبت نظراته بشكل مستمر، أما المذيع تحسه يتجنب إنه يطالع في روبرت. وهنا معلومة تهمك، في أغلب الأحيان لما الناس تهاجمك راح تلاحظ إن ما راح يكون عندهم الشجاعة إنهم يهاجمونك بشكل واضح، لذلك بمجرد انك تطالع في عيونهم بشكل ثابت بامكانك انك تخليهم يتراجعون عن الهجوم. لكن احيانا راح تصادف ناس ما تستحي. لا تخاف، في اكثر من طريقة للتعامل معهم زي ما راح يسوي روبرت بعد شوي. I don't want to pry, so if you don't want to talk about it, that's fine. But what you said to the New York Times once was, it was after your incarceration, and you said you can't go from a $2,000 a night hotel suite to a penitentiary and understand it and come out a liberal. ولاحظ هنا كيف يعطيه نظرة حادة علشان يعلمه انه يعرف وش قاعد يسوي. And I just wondered what you meant by that. Well, the funny thing is, and I appreciate your point of view, things that you said 5-7 years ago or things you said in an interview that made sense to you at the time, I could pick that apart for 2 hours. المثير للاهتمام هنا، وانا انصحك انك تسوي نفس الشيء، انه يجاوب الاسئله زي ما هي حرفيا. وهذا الحذر واجب عليك لما تحس ان فيه شخص قاعد يستفزك بشويش زي هذا المذيع، لانك بكذا انت تعطيهم فرصه، يمكن ان ما قصدهم شيء ويمكن انك تكون فاهم غلط. لذلك بدل ما انك تعصب عليهم او تقطع المحادثه، اعطهم فرصه وشوف اذا بتجاوبون معك ولا لا، وبعدها راح يتضح لك فعلا اذا كانوا يهاجمونك. Be no closer to the truth than I'd be giving you some half-assed answer right now. I couldn't even really tell you what a liberal is. So therein lies the answer to your question. The statement sort of stands by itself, doesn't it? I mean, does that mean you're not a liberal, or that you came out of prison not being a liberal? لاحظ هنا روبرت صبر عليه وأعطاه فرصة أنه يغير الأسئلة، حتى أنه وضح له من خلال نظراته وتعابير وجهه أنه ما يبغى يمشي بهذا الاتجاه. لكن المذيع عيه يفهم، مصر أنه يستمر بنفس الأسلوب، لذلك روبرت قرر أنه يعطيه تحذير. Are we promoting a movie? To me, the thing is that it's... ومع ذلك حافظ على هدوءه وأدبه. I'm certainly not going to backpedal on anything I've said. But I wouldn't say I'm a Republican or a liberal or a Democrat. خذها قاعدة، في أغلب الأحيان لما الناس تهاجمك بنفس طريقة هذا المذيع راح تلاحظ أنهم يسألونك أسئلة الغرض منها أنك تنحشر في زاوية، بحيث أن أي إجابة تقولها راح تكون إجابة سيئة. واللي يسويه روبرت هنا أنه يعيد صياغة السؤال نفسه ويعطي الجواب اللي هو يبغاه، ما يكتفي بالخيارات اللي يعطيه إياها المذيع، هل أنت ليبرالي أو جماهيري أو ديمقراطي، ما يبغى أصلا أنه يدخل في السواليف هذه، علشان كذا يعيد صياغة السؤال ويعطي إجابة محايدة. I think when I was talking to the person who was doing the interview that day, and that just happened to be my opinion. That's the nice thing, is you can have opinions and they kind of change and flow. Yeah, well, that's life and that's growing older, I suppose, isn't it? Yeah. I mean, you say we're promoting an interview. I mean, promoting the movie.
ومع انه مو بموضوعنا اليوم، لكن هذا اللي تشوفه قدامك هو درس في لغة الجسد تحديدا عن التوتر. لاحظ وضعية يدينه وكيف يتجنب يطالع في روبرت وكيف يتلعثم ويتردد. هذا هو بالضبط شكل التوتر. I mean, obviously you're doing a promotional round of interviews, and that's why we're talking about the movie. But we also would like to talk a little bit about you, and I don't know how comfortable you are, you know, talking about yourself at the moment. You have as much time as anyone else will. Yeah, well, okay, well then let me just ask you a few more questions, and you can answer them if you want to, and not if you don't want to. I mean, واضح انه بدأ يعصب بعد كل محاولاته انه يصبر عليه ويلتزم الحيادية ويجاريه بالأسئلة. شاف ان الوضع مو بصح، علشان كذا قرر انه يحسم الموضوع ويتصرف. well, I think we've got 3 more minutes on our agreement. Your foot's starting to jump a little bit. You better get to your next question. You, the reason I'm asking about the past is that you've talked in other interviews again about your relationship with your father. And لاحظ هنا صدر روبرت يرتفع لأنه يتنفس بعمق، وهذا رد فعل طبيعي للجسم لما يحس نفسه أنه يستعد للدخول في معركة. The role of all of that in, you know, the dark periods you entered, and taking drugs and drinking and all of that. And I just wondered whether, you know, you think you're free of all of that, or whether that's still something. I'm sorry, I really don't. What are we doing? وهنا يكتفي روبرت ويسأله مباشرة وش يبغى، وهذه طبعا بعد ما استنفذ كل محاولاته انه يخلي المذيع يلتزم حدوده بأدب. حاول بنظره وابتسامه وبكلامه، حتى انه حاول يعطي تحذير صريح وما نفع لا كذا ولا كذا. لذلك في وضع زي هذا يحق لك انك تكتفي وتسأل ايش تبغى بالضبط. Well, I'm just asking questions, that's all. Right. المذيع مسوي نفسه كأن ما فيه ولا شيء. Bye. وهنا خلاص ارحل، ما انت مضطر انك تجلس وتسمح لاحد يستفزك بالطريقه هذه. وارجع اعيد للامانه فقط ان هذا الموضوع يصعب تطبيقه على مديرك، لكن تقدر تطبقه في 90% من المواقف اليوميه. وتذكر حتى لو انك اكتفيت وما عاد يمديك تتحمل اكثر من كذا، حاول قدر الامكان انك تلتزم بهدوء اعصابك. شوف لما روبرت قام يبغى يطلع من الغرفه ما كان يصارخ او يشتم، لا، بكل هدوء قال له مع السلامه ومشى. وهذه هي الطريقه الافضل لانهاء المواقف اللي زي كذا. You, I'm sorry. It's okay. Yeah, you're right. Thank you. Do you? You seem okay. It's just getting a little dinosaur in your. No. Look, I don't want to do that. Thank you. وهنا المصور تحس انه يبي يضربه، لكن ما علينا. زبدة الفيديو رقم 1، لو حسيت ان شخص قاعد يتهجم عليك حتى لو كان تحت قناع من اللطف، خل نظراتك تجاهه تكون قوية وصارمة على امل انه يحس انك ما انت مرتاح لهذا الحوار ويغير اسلوبه. 2، عطه فرصة، يمكن ما يكون قصده شيء او يمكن انك انت فهمته غلط. 3، عطه هجوم تحذيري، قول حاجة تخليه يعرف انك انت ما انت مرتاح لهذا الحوار. 4، اسأله وش يبغى منك. وأخيراً إذا ما تجاوب معك بعد كل المحاولات اتركه وامش. وقتك أثمن من أنك تضيعه على ناس ما يستاهلون. لذلك أشكرك على وقتك اللي تصرفه معنا في قناة كاريزما بالعربي، وأتمنى أنك حصلت فائدة ولو بسيطة في هذا الفيديو. إذا كنت مهتم بمحتوانا سوي سبسكرايب وفعل الجرس، لأن كل أسبوع رح ننشر فيديو نتكلم فيه عن الكاريزما بالتفصيل. كان معكم إياد، وهذه قناة كاريزما بالعربي.